الو، السلام عليكم بسمه. وعليكم السلام. مرحبا. Bonsoir professeur. مرحبا لاله بسمه. و finalement قدرت نهضر معكم parce que ça fait plus qu'une semaine وانا كنعيط à chaque fois. مرحبا بك، مرحبا بك لاله بسمه. شحال في عمرك؟ 17 ans. تبارك الله تبارك الله. المستوى الدراسي؟ باك. إنا باك؟ L'orientation littéraire. الله يرضي عليك. شنو السؤال ديالك؟ دابا بروفيسور، عندي problème d'études. بحالاش؟ دابا je n'arrive pas à me concentrer و déjà les premiers contrôles, j'ai eu des notes خايبين يعني que j'ai jamais eu durant toute ma vie d'études. يلا زيد، قول لي شمن ماده اللي جبتي فيها des mauvaises notes؟ عطيني شي ماده. عربية. اش من موضوع؟ تكتب نص إنشائي على شعر. إين الشعر؟ إين حقبة؟ واش الشعر بصفة عامة ولا موجهين لكم الحقبة؟ لا، الشعر بعد الانحطاط، يعني ديك ما بين الانحطاط و الانحطاط رحنا فيه من النهار اللي عقلنا على راسنا في العالم العربي، من بعد الخلفاء الراشدين وحنا في الانحطاط في الانحطاط في الانحطاط. اين حقبه في الانحطاط بنيتي؟ اين حقبه؟ واش 1800؟ واش 1600؟ اين حقبه؟ ها؟ حيت الانحطاط العالم العربي عمره ما خرج منه. كان واحد شويه في الضوء مع النبي صلى الله عليه وسلم والخلفاء الراشدين، ومن ثم و démarré. قول قول. ها؟ القرن 19، بداية القرن العشرين. Voilà voilà، هذاك حيت بغاو يسهلوا معكم في المقرر. ما هو مسكين العالم العربي ما عمره ما خرج من الانحطاط، هو ديما كان فيه. اذا دابا هما مشاو يدوي لكم مع نهايه الدوله العثمانيه، ملي طاحت الامبراطوريه العثمانيه ربطوها هذا بالنسبه لهم هو الانحطاط. مزيان، parce que des historiens هادو سبحان الله العظيم غزالين. اذا donc fin 19، ياك؟ هذا دواو لكم على الشعر. Donc هنا الشعر شحال من انماط فيه؟ في هذه الحقبه هذه ظهرت انماط في الشعر، ما بقيناش في الشعر العربي بالبحور ديالو، دخلنا في انماط اخرى في الشعر. اين هي الانماط الاخرى؟ ما عرفهاش، ما عرفهاش. الحديث داك الشيء. هذاك الشيء دابا ولينا حنا كنقولوا هذاك الشيء. هنا راه ما كاينش هذاك الشيء، هنا راه كاين la liste exhaustive. شنو هي la liste exhaustive؟ هي 1 2 3 4، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5 6. ما كاينش هذاك الشيء. اش قالت بنتي بسمه؟ D'accord. Donc هنا عندنا انماط شعريه جديده معاصره ما عرفتيهاش. اذا بعدا خصنا نديروا الجرد ديال الانماط الشعريه. فكنا في واحد الشعر القديم يتعرف بالبحور ديالو بالمسائل ديالو، وثم دخلنا في واحد الشعر جديد. اذا دابا هما قال لكم دويو على الحقبه ما بعد القرن التاسع عشر، ولكن ما حدوش لكم الانماط ولا خلي لكم الانماط مفتوحه؟ حدوها ولا ما حدوهاش؟ Non، المهم في المقدمه خاصك تهضر على الحقبه ولا التاريخ ولا انت اللي غتختارها ولا هما اللي حدوها؟ انت اللي غتختاريها، يعني اللي غيكتب الانشاء اللي غيختار الحقبه ولا حدوا لكم الحقبه؟ Non، هي بين الحقبه plutôt غير من الشعر، وفي المقدمه كيكتب التاريخ ديالو ادبيا وتاريخيا. Alors دابا هنا بنتي بسمه ما سميتيه بالاشكاليه ديال الصعوبه في التركيز هو خصاص معرفي. دابا راه كاين فرق ما بين التركيز وما بين الخصاص المعرفي. نعطيك مثال، دايرين واحد المسابقه ديال الطبخ، اعطيناك السله وقلنا لك غتمشي لهذا ال marché وتجيبي خضره باش تصيبي لنا واحد الطبق. مشيتي جبتي اللفت، وواحد المتسابق حداك جاب سبعه د الخضاري، كيف نقولوا حنا كسكسو سبعه د الخضار. انت حصلتي عندك غير اللفت. فالوقيته اللي قدمتي الطبق والناس وجوج في ال jury وثلاثه في ال jury ما كيبغيوش اللفت، ما عزيزش عليه اللفت، كان وقيلا باغي يكون طرف د اللفت مع خيزو مع شي حاجه اخرى، ولكن هو حصرتي ليه في اللفت. شاف تاعيا قال ودي انا ما كنحملش اللفت، ولكن غير باش ندير خاطر غندوق. ذاق ما كمل لقاه ما عجبوش. اذا ديك الساعه واش غتقولي كنتي مدروكه في الوقت؟ واش ما كنتيش مركزه؟ ولا الماده باش تخدمي ما جبتيهاش؟ الماده ما جبتيهاش. دابا واش انايا كنت كنقرا معكم في الشعر باش جبت هاد الاسئله؟ انا منين جبت الماده؟ منين جبتها باش كنتحاور معاك دابا؟ منين جبتها؟ من المعرفه. اه؟ من المعرفه، من الثقافه العامه. عاودها، منين جبت الماده؟ جبتها من حبي للثقافه العامه. الثقافه العامه واش شي واحد كيعطيني عليها شي نقطه انايا؟ دابا واش شي واحد انا كيجي كيقول لي السي الدريبي الثقافة العامة عندك نقطه، شي واحد كيعطيها ليا ولا حيت انا كنحب الثقافة العامه؟ اذا دابا لاحظتي المردوديه العلمية الا ما ارتبطاتش بحب الهواية ديال الثقافة العامة في المردوديه العلمية مولاي يفشل. فلا كنت انا غنمشي نوجد غير الحلقة ما عنديش حب الثقافة العامه، ملي يدخل عندي واحد كيدوي معايا في واحد الموضوع اللي ما موجد ليش غنقول ليه ونعتذر على عدم الاجابة لسؤالك في الحلقة اليوم وسوف نجعله في حلقة قادمة ان شاء الله، ريثما نذهب ونعد له بعض اشياء ان سخر لنا الله ذلك. وغتقول واش من برنامج واش من ميوعه، وقال نسولو تا يمشي هو يدير بحث عاد يجاوبني. ولكن ملي كتكون كدير الثقافة العامة هك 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 هك، عندنا 100 milliards de neurones croisés مع les synapses تيوليو des milliards des milliards. يعني شتي والله كو عطاني انا يا ربي 100 فم و400 عين، وترى كل فم كيهضر لغة وكل عين كتقرا كتاب. راه زيرني مدير ليا فم واحد وجوج عينين. انا راه بغيت 100 فم و400 عين ويدير لي 600 يد باش كل يد شاده كتاب. هذا بالانجليزية، هذا بالشينويه، هذا بالالمانيه، هذا بالروسيه، هذا بالناميبيه، هذا بالمغوليه، هذا بالعجب العجاب. اذا دابا لاحظتي بنيتي بس ما 17 عام مشات المردوديه العلمية وبغات تعطي فيها بلا ثقافة عامه، هذا ما غتفلحش، خاصة انها في واحد الشعبة ادبيه، خاصة انها في واحد الشعبة اللي كتطلب الوسع، l'amplitude. ماشي نكونوا غير في la maîtrise horizontale et verticale، خصنا نكونوا حتى في l'amplitude. L'amplitude هو هذاك ملي كتلوح الحجرة في الماء دير واحد الدائره، شي قد ما لحتيها قوية قد ما الدائرة كبيره، ولا لحتي غير حصوه صغيره، واحد الحصى صغير، كدير لك واحد الدائرة صغيره. شتي دابا العلم كيطلب الثلاثي، كيطلب la maîtrise verticale et horizontale، كيطلب حتى l'amplitude، لان l'information كثرات. شحال هذه كانت المعلومة كتجدد على عام، عامين، 3 سنين. دابا المعلومة راه كتجدد في بعضها يوميا، في بعضها اسبوعيا، في بعضها شهريا. مثلا تبغي تدير نسبه النمو في الصين، شحال هذيك تقدر واحد النسبة تبقى شاده لك عام، ودابا غدا تبدل. كنت كدير تحركات البورصة في الدار البيضاء، ساعتها كتبدل في ساعه. Donc المعلومة اصبحت كتجدد، les fondamentaux باقيين. اذا هنا عفا بنتي بسمه. ما تشوفش بانه التركيز ولا شنو خصها؟ يعني قلة التركيز ولا لا لا لا، هذاك غير عذر، ذاك غير عذر. لا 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 لا. تضبط يعني اكثر. شنو خصها دير؟ خصها تشد المقرر بحال هكا ياك وتشرقوا، تشري جوج مقررات، واحد اللي غيتشرق واحد ما يتشرقش. كنشدوا المقرر اللي كيتشرق كنحطوا، اللي ما كيتشرقش كنخدموا به. اللي كيتشرق كيتقطع كله، كتمشي لشي حيط في الدار، شي كراج، ها كدير واحد الحيط هكا وكتشد هذاك المقرر كتعلقو في ذاك الحيط هكا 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 هكا. ها هو المقرر العام كتشوفو قدامها من الاول للاخر. خصك بنتي بسمة دير معاه جوج ديال المعرفات، le savoir annexe et le savoir connexe. عقل عليها، savoir annexe، le savoir connexe. شنو هو le savoir annexe؟ هو التكميلي، اي معرفة غتكمل هذيك. شنو هو le savoir connexe؟ هو اللي كيوضح، اي معرفة غتوضح هذيك. دابا الشعر غادي نقلب ليه على le savoir annexe، le savoir connexe. شنو هو le savoir annexe؟ هو الشعر بغيتي تضبطو مزيان خصك الروايه، خصك القصه، خصك المسرحيه، خصك الاغنيه. هادو كلهم خصك تدور عليهم، تاخذ شوية من الاغنيه. واحد عارضينو في قناة الاولى، قناة مغربية عموميه، جالس معاه مغني مغربي هو مصري، بركم قبل معاه صحفية مغربيه. صورة الصحفية المغربية انيقه مؤدبه. قالت لي شنو الجديد؟ قال لها خديت واحد الاغنية عندكم من الفولكلور، وقال لها الله يا مولانا. كنت كنتظر تقول لي هذيك الاغنية ناس الغيوان، شعر كلمات مستوحاة من التراث الصوفي. استاذ بوجميع رحمه الله استلهم من التراث الصوفي. وخدا من سيدي عبد الرحمن المجدوب، هو الشاعر، واستلهم منه لأنه هو أصلا ولد التيار الصوفي. أستاذ بوجميع ولد التيار الصوفي، وناس عندهم ثقافة لأنه من أصله صحراوي، وناس الصحراء باقي عندهم واحد التأصل مغلغلين في اللغة العربية، في الدين ديالهم وفي الشعر ديالهم وفي الأغنية ديالهم. إذن هذاك الشاب بوجميع رحمه الله لقح الدار البيضاء بالتيار ديالو. فمني تلاقى الإخوان اللي جاو، إخوان باطمة من آسفي، تلاقاو السي عمر السيد، وكنحييك أصديقي سيدي عمر السيد، تلاقاو واحد الحلة بيضاوية، وتلاقاو المسرح والزجالة اللي خدموا غتعطيه درس في التاريخ. حنا مربعين يدينا وكنسمعوا في الله يا مولانا صبحة الفولكلور. ما معنى الفولكلور؟ بأن ما عندهاش باها ما عندهاش امها، ولكن هذه الأغنية عندها باها وعندها امها. إذا لكان هو في مصر أي أغنية كينسبها للفولكلور كيحيد لها باها وامها. حنا المغاربة عندنا في اخبارك بأن المغاربة هم الوحيدين في العالم الإسلامي اللي عندهم علم الحديث. العالم الإسلامي كله عنده علماء القرآن، المغاربة عندهم علماء القرآن وعلماء الحديث. ما كاينش شي بلاد فيها حافظة الحديث قد المغاربة، والحديث يعرف بالعنعنة. فتما كانت فرصة من الأغنية نعطيوه درس اللي هو والمشارقة باش يعرفوا الخاصية المغربية. للأسف والو، كاينش اللي يتحرك. إذا هنا من اللي بنتي ما حطاتش المقرر مشرق تحل، هذا كيتسمى علم التشريح. كنشرحوا المقرر وكنديروا ليه شنو هو le continuum informationnel، واحد الخط غتشوفوه غادي بحال هكا كيربط ما بين جميع العناصر. اذا غنمشي للشعر خصني معاه le savoir annexe، الاغنيه، مسرحيه، قصيده، روايه، نموذج نموذج نموذج، هادشي ثقافه. ثم le savoir شنو قلنا connexe اللي غيفسروا. ملي غنمشي لعند الشاعر الفلاني في الحقبه الفلانيه خصني نفسر. مثلا ملي غناخذ الشاعر ادونيس، شكون هو ادونيس؟ واش مخضرم ماشي مخضرم؟ اش كتعني الشاعر مخضرم؟ اش كتعني الروايه ديالو او القصيده ديالو كتصنف في هذه البلاصه؟ شكون اللي صنفها؟ اش كتعني انه ظهر في هذه الحقبه في هذيك البلاد لبنان؟ علاش مشى بالضبط ترجم في فرنسا؟ علاش ترجم؟ نمشي لعند ونبقى غادي بحال هكا عاد نوصل للبلاصه اللي المقرر غيسولني فيها. هادشي كله جمعته، هذا هو التهيئ. غندخل الاستعداد، هيأت نفسي. ثقافة عامة، ثقافة هيأت، عاد غنستعد. التهيئ راه هو الأول، عاد غنستعد. إذا شحال كيبان لك غنخدم من ساعة باش نضبط هادشي؟ على الأقل 12 ساعة في النهار. هادشي باش قرينا حنايا 12 ساعة في النهار هي القليلة. وملي كيقرب الامتحان لا كان كيطيح منا 10 كيلو 15 كيلو، لأن كنبداو نعسو في الليل 2 سوايع. أنا راني ضد l'école de performance، ولاني مع l'endurance. L'école de performance شنو هي؟ هي ولدك ما عندوش ال profil sciences maths وكيظنوا بالدعم وكيظنوا بال préparation غادي يمشي. هنا performance égale zéro. انا مع l'école d'endurance. L'endurance شنو هو؟ هو دابا لا بغينا ابطال في الميداليه في العدو الريفي غنبداو غدا، راه غادي نبداو، خصنا نوجدوا دابا 2015 نوجدوا ل 2025. اما لا بغينا نجريو في les olympiades اللي جايين ولا في الصيف ولا هذاك الشيء فاش فالحين.